مقوي للمناعة، وليه فاعلية رهيبة فعلا لتقوية المناعة. هيخلصك من الزكام مهما كان شديد جدا، هيخلصك من الكحة والحكة، ولو حتى عندك بلغم هيشيله، هينظف عندك الرئة جدا، هيشيل اي سموم موجودة في الجسم، وهيقوي عندك المناعة، وهيبقى مناعتك حديدية. ينفع للاطفال وينفع للكبار والرجال والنساء، ليه فعاليه رهيبه رهيبه. بالله عليكم شير للخير، لان احنا محتاجين المشروب ده كلنا علشان نقوي المناعه ونعالج الفيروسات اللي بتكون في الجسم. يلا بينا على الوصفه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بأخواتي وحبايبي، عاملين إيه؟ يا رب كلكم تكونوا بخير. معاكم مية من قناة وصفات سحرية مع مية. النهاردة بقى حبايبي جايبة لكم وصفة حلوة جدا، وصفة مجربة مني بجد يسعدكم. قبل ما ابدا وصفتي، لاول مره تشوفي قناتي ما تنسيش تضغطي على زر الاشتراك الاحمر وتفعلي الجرس عشان يوصل لك كل جديد. لايك للفيديو فضلا وليس امر. اول حاجه حبايب قلبي، انا معايا طبق بالشكل ده، واول اول مكون معايا هيكون حبه واحده بس من الجزر، وتكون حبه صغيره، تمام؟ يعني في الحجم ده كده، تمام. وهنبدا ان احنا نبشر. بشرنا حبه الجزر بتاعتي دي بالشكل ده، تمام. اهي الجزر من اكتر المكونات واحلى المكونات اللي ممكن تشوفيها في حياتك لتنظيف الجسم من السموم وتقوية المناعة وإزالة الفيروسات اللي بتكون في الجسم، وبتنظف الرئة جدا. يعني لو انت بتعاني من الزكام والكحة الشديدة والبرد جدا، دي الحل الرهيب بتاعك. هبدأ اخد المكون التاني، وهو المكون ده، وده من افضل واحسن المكونات لعلاج نزلات البرد والفيروسات الشديدة جدا. كمان مقوي رهيب يا بنات للمناعة، فظيع، وهو الزعتر. انا هاخد معلقتين من الزعتر، الزعتر العادي اللي احنا بنستخدمه في الطبخ بتاعنا، تمام. بالله عليكي اعملي شير في الخير للفيديو ده علشان يعني ربنا يجعله في ميزان حسناتك، لان انت عارفه الجو وحش وكلنا بنعاني، فعندنا كمان محتاجين ان احنا نقوي المناعه عندنا في التوقيت ده بالذات علشان الفيروسات المنتشره. هنبدا ناخد المكون ده، وده رهيب كمان، بيريح المعده جدا، ومقوي رهيب للمناعه ومهضم، وبيعالج كمان المشاكل اللي بتكون لو انت اسهال، التهاب في المعده، مشاكل لو انتي بتعاني من اسهال او فطريات في البطن، برد في المعده، وهو الشمر. على ما اعتقد يا بنات اسم الشمر التاني هو البسباس، واكتبوا برضو في الكومنتات لو تعرفوا له اسم تاني. احنا بشرنا جزرة وحطينا معلقتين من الشمر على معلقتين من آه، الزعتر بالشكل ده، تمام. هتبداي ان انت تجيبي زي ما انت شايفه كده حاجه تقدري انك تحطيها، حله، طاسه، على تقدري ان انت تنقليها وتحطيها عندك على النار، وهتبداي ان انت تنقلي المكونات بتاعتك دي بالشكل ده كلها كده، بالشكل ده كده. طبعا انا هنا مش هحط ليمون خالص، علشان الليمون يا بنات بيهيج الكحة، مش بيعالج. لو انت عندك كحة بيهيجها معاكي، وكمان بيتعب المعدة او حرقان المعدة او المعدة الملتهبة. هبدأ ان انا اضيف على المكونات بتاعتي دي كوباية واحدة بس من المية، كوبايه واحده بس. وهتبداي ان انت تاخدي المكونات بتاعتك دي بالشكل ده، وهتبداي ان انت ترفعيهم على النار. هترفعيهم على النار، يعني اول ما يغلوا وطي النار، عدي دقيقه بالظبط واقفلي النار، تمام. يعني اول ما يعني ارفعيهم على نار عاليه الاول، بعد كده هتستني لما يغلوا. اول ما يغلوا هتوطي النار خالص، وهتسيبيهم دقيقه يغلوا مع بعض على نار هاديه جدا لمده دقيقه واحده، بعدين هتقفلي النار بتاعتك. بص حبيبه قلبي، اهو مغلوا اهو، سبتهم زي ما قلت لك بالظبط. هتبداي ان انت تجيبي كوبايه زي ما انت شايفه بالشكل ده، وهتبداي ان انت تجيبي المصفى بتاعتك، وهتبداي ان انت تصفي
الكمية كلها، والكمية اللي احنا عملناها دي تكفي الكوب واحد بس، لكوباية واحدة بس الكمية اللي احنا عملناها. هتبدأي بقى تستني يعني حوالي مثلا دقيقة واحدة بس، دقيقة واحدة بس. وبعد الدقيقة ما تعدي هتبدأي ان انتي تجيبي معايا هنا عسل طبيعي. ممكن اهم حاجة ان انتي ما تحطيش، يعني هنحط بس حوالي معلقة صغيرة من العسل الطبيعي بالشكل ده كده، وهنبدأ ان احنا نقلبهم كده. مشروب رائع، مشروب جميل جدا، ينفع للاطفال وينفع للكبار وينفع لجميع الاعمار. طيب اقول لكم دلوقتي المشروب بتاعنا ده هنشربه ازاي وهنعمل ايه. تمام، بس في يعني معلومه كده حلوه قوي عايزه اقولها لكم. بس هقول لكم دلوقتي المشروب ده بيتشرب ازاي. المشروب ده بيتشرب مرتين في اليوم. تمام، لو الحاله سيئه قوي يعني الكحه شديده جدا والبرد جامد جدا والدنيا كده هتشربيه 3 مرات في اليوم. بيتشرب يعني اهم وقت انك تشربيه فيه بيتشرب على الريق، على معدة فاضية خالص. وتاني وقت كويس جدا انك تشربيه فيه هو انك تشربيه قبل النوم على طول. ممكن في نص النهار بقى انك تشربي كوباية، حلو جدا. بينفع للاطفال، الاطفال يعني من سن 2 لفوق بينفع، ملوش اي اضرار ولا اي اثار جانبية، وينفع لاي حد. تمام، استخدميه وشوفي النتائج بعينيكي. في بقى معلومة حلوة قوي عايزة اقولها لكم بالنسبة للناس اللي عندها زكام وعندها مناخيرها مسدودة وعندها مشاكل في حاسة الشم، او ان هي دايما مناخيرها فيها التهابات وفيها حكة وفيها سيلان وتعبانة جدا. هقولك على طريقة حلوة جدا جدا مجربة مني يا بنات للمشكلة دي، كحاجة موضعية بتحطيها في الأنف. عندك زيت زيتون. تمام، هتجيبي زيت الزيتون بتاعك وهتبداي ان انت تجيبي معلقه من القرنفل المطحونه. تمام، وهتبداي ان انت تجيبي معلقتين كبار عليهم من زيت الزيتون، وهتبداي ان انت تقلبيهم كويس قوي بحيث ان زيت الزيتون يغطي على المعلقه بتاعه القرنفل دي. وهتبداي تسيبي القرنفل مع زيت الزيتون حوالي 3 4 ساعات كده لحد ما زيت الزيتون يشرب من القرنفل. بعد كده هتبداي ان انت تاخدي زيت الزيتون والقرنفل وتعصريهم كويس قوي وتشيلي التفل القرنفل خالص وتاخدي مستخلص الزيت ده. بعد ما هتاخدي مستخلص الزيت ده هتيجي على فتحة الانف وهتبداي ان انت تعملي تدليك على حوالين فتحة الانف من اليمين ومن الشمال وكلها، وسيبيها حوالي نص ساعة. ممكن تعمليها كمان وتسيبيها طول الليل، هتسحب اي فيروس واي مشاكل واي التهابات في الجيوب الانفية. وحتى لو كمان عندك مشكله في حاسه الشم هتبدا ان هي ترجع لك تاني، ودي عن تجربه انا يا بنات. يا رب اكون قدرت افيدكم. بالله عليكم شير في الخير ولايك، واشوفكم على خير والسلام عليكم.